Hello. المو متابعين يعرفوني. اريد اعرفكم على مصطلح جديد. كأنه اني حيل حمرة حمرة حاطة، مو حمرة، هذا اللي على الخد. المهم، المصطلح اللي اريد اعرفكم عليه بالانجليزي هو اسمه sense of humor، هاي بالامريكي، او sense of humor، هاي ما اعرف استرالي. ال sense of humor معناته انه واحد يتحمل شقة. الشقة مو من هذا اللي تضرب ابن اختك بالكاروك وتقول له عني شقة معاك، لا، شقة هذا يعني من اقول wow انا ثلاثينية جادة، وبعدين باخر الفيديو اقول شوفوا هذا look ثلاثينية جادة، فرحانة انه طلعت look حلو. Hi my love. Oh my God, we have a baby. Where's the baby? المهم okay, see you later, innit? See you later, mate. See you later. What? Yeah, I'm just gonna buy them some pizza or whatever. Yeah. Hey, have you got your I need phone? my Love? card, so I can bring, I've got my No, phone. go. I'm making a video. It's really important. I'm teaching people what sense of humor means. المهم، فمن تجون تقولوا لي طالعة عمرك نهاية الثلاثينيات، شكو بيها؟ أنا يعني متصالحة مع نفسي، 30، 40، 50، المهم شنو واحد بالقلب. والصراحة أني أحس نفسي ما أعرف 13 أو 15، ما عليكم هذول الخطوط. ايه، فبس يلا يلا، جو ناس من القرية، راح اطفي لانه عاد اقول عليه بالشباك.